بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وأنا العبد الضعيف المذنب العاصي المحتاج الحقير. أشهد لمنعمي وخالقي ورازقي ومكرمي كما شهد لذاته وشهدت له الملائكة وأولو العلم من عباده بأنه لا إله إلا هو ذو النعم والإحسان والكرم والامتنان. قادر أزلي عالم أبدي حي أحدي موجود سرمدي سميع بصير مريد كاره مدرك صمدي. يستحق هذه الصفات وهو على ما هو عليه في عز صفاته. كان قويا قبل وجود القدرة والقوة وكان عليما قبل إيجاد العلم والعلة. لم يزل سلطانا إذ لا مملكة ولا مال ولم يزل سبحانا على جميع الأحوال. وجوده قبل القبل في أزل الآزال وبقاؤه بعد البعد من غير انتقال ولا زوال. غني في الأول والآخر مستغن في الباطن والظاهر. لا جور في قضيته ولا ميل في مشيئته ولا ظلم في تقديره ولا مهرب من حكومته ولا ملجأ من سطواته ولا منجا من نقماته. سبقت رحمته غضبا ولا يفوته أحد إذا طلب. أزاح العلل في التكليف وسوى التوفيق بين الضعيف والشريف. مكن أداء المأمور وسهل سبيل اجتناب المحظور. لم يكلف الطاعة إلا دون الوسع والطاقة. سبحانه ما أبين كرما وأعلى شأنه. سبحانه ما أجل نيلا
وأعظم إحسانا. بعث الأنبياء ليبين عدلا، ونصب الأوصياء ليظهر طوله وفضلا. وجعلنا من أمة سيد الأنبياء وخير الأولياء وأفضل الأصفياء وأعلى الأزكياء، محمد صلى الله عليه وآله وسلم.